بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. معكم الأستاذة أم عمار للخياطة المحترفة. مساء الخير أخواتي، مساء النور، مرحبا بالجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. معكم الأستاذة أم عمار للخياطة المحترفة. مساء الخير أخواتي، مساء النور، مرحبا بكم جميعا. اليوم راح نخدموا هاد le modèle البنات، bien sûr تاع قطيفة، يرفد لنا حتى المترتين ونص تاع tissu، فيه قصة على مستوى الخصر، جاي croisé في الجزء السفلي، وسط الأمام البنات هذوك les boutons دايرينهم للزينة فقط. La manche شوفوا تبان drapée gigot، l'essentiel البنات. La manche longue، la robe aussi elle est longue. وما تنساوش البنات بارطاجيو le live le maximum، كثروا les j'aime باه نبداو. سلام استاذه، نحبك في الله، يعطيك الصحة. يعيشك، الله يسلمك يا اختي. بارطاجيو le live البنات وكثروا les j'aime باه يطلع ال live. Les j'aime و le partage، كل وحده تبارطاجي في les groupes تاع الخياطة اللي داخله فيهم، خلي باه يستفادوا الناس كامل. موديل يهبل، راني ندعي لك، تعلمت منك بزاف وراني نخيط عليك. خلي بالتوفيق ان شاء الله يا رب. كثروا ال partage و les j'aime البنات، بارطاجيو وخلي يستفادوا البنات كامل. يعطيك الصحة. الله يسلمك. وشوفوا البنات ما تنساوش باللي اني le live هذاني راح نحيهم بعد، il vaut mieux تروحوا تبعوني في la chaîne تاعي، في la chaîne YouTube، تسمى نخليه لكم هنا ومن بعد نحطوه في القناة تاعي. دوك نعطيكم هي اصلا نفس الاسم تاع la page تاعي. القناة اسمها couture professionnelle، نفس الاسم تاع الصفحة. بارطاجيو وكثروا ال partage و les j'aime. قالت لك موديل زوين، موديل شباب. كثروا ال partage باه نبداو بربي ان شاء الله. السلام عليكم غوزا بونواز. وعليكم السلام. ان شاء الله ان شاء الله نديرو معطف بلا capuche. يعطيك الصحة، علمتيني حوايج كنت ما نعرفهمش. الله يسلمك يا اختي. سلام استاذة، ربي يوفقك في حياتك. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. بارطاجيو البنات وكثروا les j'aime. موديل يهبل، يعطيك الصحة، شرحك رائع. ودركا هذا ال live دوك يتسوبريما من la page ويتحط في la chaîne YouTube، باك ما تلقاوهش هنا، تلقاوه في la chaîne YouTube اسمها نفس اسم الصفحة couture professionnelle. كثروا les j'aime البنات باه ما يسينياليوش le live، كثروا les j'aime ونبداو على بركة الله. دوغا مرحبا بيك، ديرنا الكرسي نبداو. شوفوا البنات حنا le modèle تاعنا كيما نشوفوه نخدموه. انا علاه نشتي ندير لكم le patron البنات، لانه كي تصح تتعلمي le patron تقدري ترفدي هذاك le patron وتحطيه حاجة. اسلام عندنا القناة على اليوتيوب وعندنا الصفحة هذه فقط. كثروا les partages باه نبداو البنات. احسن استاذه على مر الزمن. يعيشك اختي. ما تنساوش تصليوا على محمد، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. كذلك نذكركم البنات اللي حابة تسجل معايا في الدورة تاعي تاع المراسله، عندنا نبداوها le 15 نوفمبر، 15 نوفمبر. اتصلنا بي على رقم الهاتف 0663 94 81 08 ونبداو على بركة الله. شوفوا الشيء اللي قاعدة نشوف فيه راح نرسمه. انا اول حاجة راح نرسم الجزء العلوي، ندير le corsage تاعي. Le modèle البنات ما تشوفوش هذا المكان وين فيه الازرار، اما هنا juste مدايرينهم باك للزينة فقط. دركا عندي انا واش نشوف نرسم. بسم الله، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. نبداو على بركة الله. نشوف la feuille هكا باش تبان لكم برك البنات. عندنا خط البناء، عندنا وسط الأمام مغلق، عندنا عرض الرقبة نفرض هنا العرض على 8 سنتيمتر، عندنا الطول البنات راح نهبط بقيمتين. بالنسبة للطول تاع الرقبة نهبط بقيمتين، القيمة الأولى اللي هي 15 سنتيمتر والقيمة الثانية نهبط ب5 سنتيمتر. القيمة الأولى ها هي، لاحظوا معايا أنا هنا. هذه القيمة الاولى 15 سنتيم، والقيمة الثانية 5 سنتيمتر. هذه القيمة الاولى تاع 15 نخرج بها البنات هكذا ب 9 سنتيمتر. هذه هنا عندنا 8، هنا عندنا 9 سنتيمتر. دركا نوصل هذا المكان هكذا باش juste تجيك الرقبة سهلة وفاهمه. هاي هنا طريقة سهلة وبسيطة. عندنا المسافة تاعنا بين عظمتي الكتف تقسيم 2 زائد 1، ونقدر ما نضيفش واحد هنا. كي ندير une robe تاع الدار البنات نقدر نهبط انا 1.5 حتى 2 سنتيم وفقط. بالنسبة لخط التركيز اللي هو من العظمة للعظمة في القطيفة، ما تنساوش البنات خط التركيز. شوفوا معايا هذا الخط اللي هو خط التركيز، أنا خطان متعامدان وفيهم زاوية قائمة نسميهم خط التركيز. وش يساوي ده؟ بالنسبة كي تعودي راح ديري un modèle بالقطيفة من العظمة للعظمة، ها هو تقسيم 2 ناقص 3 على الأقل، ابتداء من ناقص 3. مثلا لقيتي هذه من العظمة للعظمة 40 سنتيم، قسمتيها على 2 لقيتيها 20، نقصتي لها 3 لقيتيها 17، حطي هنا 17. لأنه حذاري لكان ديري نفس القيمة تاع هذا المكان اللي هو حردة الإبط في أي قماش يتكسل وما يتكسلش. هنا كي غلطة، أنا عندي قماش يتكسل من العظمة للعظمة تقسيم 2 ونقص لها ماشي نزيدها. المهم دوك هذا المكان تاعنا نقيسو نقسمو على 2 نخرج ب1.5 سنتيمتر. الزاوية القائمة نطلع ب3 سنتيمتر. ما ننساش باللي هذا راهو خط أعلى الصدر وين نحط فيه دوران الصدر، تقسيم 4 زائد قيمة الخياطة. مثلا جاتني هنا وندير l'emmanchure تاعي، c'est bon. عندي عرض الرقبة، كتف، emmanchure، خط أعلى الصدر. دركا باش نلقى خط الصدر ندير ارتفاع الصدر اللي هو من نصف الكتف للحلمة، وباه نلقى خط الخصر كذلك. بالنسبة شوفوا قاعدة أي موديل عندك كتروا les j'aime البنات، كتروا les j'aime، خاطر كون نلقاه مش مليح le live راني لازم نحيوها البنات. وما تنساوش باللي le live نعود نديرو في الصفحة واني نسوبريميه من الصفحة ونحطو بصح في القناة تاعي اللي هي عندها نفس الاسم تاع الصفحة، ديرو couture professionnelle. القناة تاعي نعاود la chaîne YouTube تاعي اسمها couture professionnelle. درك باش نلقى خط الخصر، هذا خط الصدر قلنا ارتفاع الصدر، وباه نلقى خط الخصر قاعدة اي موديل فيه découpe. اش معناها découpe؟ راح تقصيه عاومي قص الارتفاع تاعك. درتي شفتي un modèle فيه قصة على مستوى الخصر، هيا واش ديري؟ ارتفاع الخصر نقصي منه 2 سنتيم. مثلا لقيتيها 40 انت ديري 38 وقصي. درك هذا المكان نحطو نوصلو الخط اعلى الصدر. ما ننساش، وش ما ننساش؟ باللي عندي المسافة بين الحلمتين تقسيم 2 والمسافة بين الحلمتين تقسيم 2. عندي هنا le modèle تاعي فيه découpe bretelles. انا واش راح نديرها البنات؟ راح نديرها لكم d'une autre manière. اول حاجة ندير la pince تاعي de taille. اذا هنا في الخصر عندك دوران الخصر تقسمي على 4، تزيدي قيمة الخياطة، تزيدي 3 سنتيمتر اللي هي قيمة ال pince. دركا واش ندير؟ عادي هذا المكان نوصلو هنا، la découpe تاعي نديرها هنا وفقط. شوفوا ما نطلعش في ال côté حتى ندير la découpe تاعي ونخيطها باه نطلع في ال côté. هذا بالنسبة للجزء العلوي. ما ننساش هذا وسط الأمام مغلق، هنا مغلق. دركا الجزء السفلي لاحظوا معايا هنا وش عندنا. نتخيلها انا كون نحط le modèle تاعي كامل هكذا هكذا. انا ندير des points برك. ها هو هنا النصف تاعو الاخر، كانه عندك هنا نفس الشيء، مسافة بين الحلمتين تقسيم 2، مسافة بين الحلمتين تقسيم 2. باش نروح ندير الجزء السفلي، واش ندير الجزء السفلي؟ الجزء السفلي تاعي واصل لهنا، وما ننساش بلي عندي هنا des plis. هذا المكان البنات واش ندير انا؟ نقدر ماشي نهبط قد قد، نروح ندير الارداف تاعي، ارتفاع الارداف مثلا هكذا، ونهبط على الارداف، ارتفاع الارداف ونهبط. درك الجزء السفلي كيفاش راح يجيني يا البنات؟ واش راح كيفاش ندير؟ انا هنا لازمني التشريح، اذا نقص هذا ونشرح المكان هذا اللي فيه les plis. كي نشرح les plis تاعي راح يتفتحوا هكذا. درك نقص le patron تاعي. بسم الله. هذا الجزء العلوي. جزاك الله كل خير، اختيارات جميلة. شوفوا هنا عايشك اختي، شوفوا هنا ما تخليوليش هذا كانها un coin، on dirait زاوية منفرجه، لا نديرها هنا arrondi. ما ننساش هنا لازم ندير la découpe تاعي. نحط هنا كل وحده على القماش تاعها. نجيب هذا الجزء السفلي، ما ننساش البنات بلي يكون اطول كذا شوية، ونروح ندير التشريح تاعي. ديري سكوتش هنا ولا جديد. دوك انا نجيب un bout de papier ونفتح هكذا على جنب. نفتح هذه هنا، لاحظوا معايا. انسانه طيبة. يعيشك اختي. ربي يجازيك استاذه، دروسك القمه. اللي يقدر يدير الخير يدير، وعلاه ما يديرش البنات. اللي يلقى اي مجال يدير فيه الخير. ندير الفتحة تاعي على les plis البنات. دوك انا مثلا ندير بين كل فتحه وفتحه نحط هنا 1.5 سنتيمتر، عفوا ماشي 1.5 سنتيمتر، 3.5 سنتيمتر، عفوا البنات 1.5 سنتيمتر نديرها كي نحب ندير les franges. نفتحها هكذا. اذا هادو الفتحات تاعي هنا. ما ننساش باللي نحكم هذا السكوتش مليح. هنا بين كل مكان اللي درته هنا un pli، نطبق les plis تاعي كل فتحه. هنا نديرهم البنات، مثلا حابة ندير 4 plis ندير 4 فتحات، حابة ندير 5 plis ندير 5 فتحات، قد ما حابة ندير les plis تاعي. بالنسبة للجزء العلوي نجيب القماش ونعطيكم كيفاش تفصلوه. هنا هذا راح يكون، لاحظوا معايا انا الرقبة تاعي هكذا، اذا هذا الوسط مغلق، زيد شوية هكذا باه نحط le deuxième côté. ما ننساش نزيد هنا قيمة الخياطة من هنا في هذا المكان وين درت la découpe، نحط الاخر هكذا. هذا الوسط يكون مغلق، هذا طبقتين فوق بعضها مفتوحين bien sûr. بسم الله. نزيد قليلا تقريبا 1 سنتيمتر والا 0.8 مثلا سنتيمتر. هذا الوسط البنات مغلق. نروح للجهة الأخرى. هنا كلشي مفتوح. نزيد قيمة الخياطة شوية برك. نفصل هذا البنات. شوفوا هنا كي نحط انا باش نخيط لازم الخط تاعي ها هو هنا، هذا الصدر يكون en face البنات، يكونوا مقابلين بعضها. ها خذوا معايا انا نفتح هكذا. Voilà كيفاش راح نخيطهم درك البنات. انا شوفوا واش نقدر ندير، نقدر ندير هادي نديرها doublée، هادي نديرها doublée، والا لا ما نديرهاش doublée، نركب هذا هكذا نلصقها نخيطها ونخيط l'autre côté باه نسجف الرقبة عادي. نخيط الجهة هادي والجهة هادي ونسجف الرقبة تاعي عادي، وعندي la découpe تاعي هنا. الجزء السفلي كيف كيف، عندي هادي هنا ندير منها اثنان. واش نقدر البنات ندير؟ الجهة هادي الفوقانيه فيها les plis، والجهة الثانية اللي ديروها من الداخل فيها les plis هنا. يسمى les plis تاعك مش راح يجيو فوق بعضاهم، لا، جهة تجي فيها les plis هنا وجهه اللي في الداخل تجي فيها les plis من هنا. donc هذا بالنسبة للجزء العلوي والجزء السفلي. نروحوا ل la manche تاعنا البنات. اول حاجة لازمنا نرسموا une manche عادي. عندنا وسط الكم، شوفوا باش ندير لكم الخلف تاعو قبل ما نروحوا نديروا لكم البنات الخلف تاعو، نعطيكم قاعدة. من الافضل كي تعود عندك حاجة البنات مقصوصة في الخصر، من الافضل الخلف تاعك ما ديريش فيه découpe. من الافضل عندك حاجة مقصوصة في الامام une robe، الخلف تاعك واش ديري فيها؟ كي تحبي ديري découpe واش الارتفاع تاعك تاع الخصر لازم تحطيه كامل. درك انا عندي هنا وسط الخلف راح ندير فيه خياطة مثلا. هذا سنجيب un autre stylo. عندنا وسط الامام، عندنا خط البناء، عرض الرقبة في الامام مثلا درناه 8، هنا نديرها 9 مادام عندنا la couture من اللورا. الرقبة تاعي يا البنات مش شرط عليا نديرها هذيك la même forme que الامام، لا هاني نديرها هنا مختلفة. عندنا فتحه في الخلف هاو مفتوح، ما ننساش بلي المسافة تاعنا بين عظمتي الكتف تقسيم 2، نحب نزيد واحد البنات. عندنا نفس الميلان تاع الكتف، نفس خط التركيز. هنا نطلع من 6 ل 7 سنتيمتر. هذا خط اعلى الصدر، وهذا ارتفاع، عندنا نفس الارتفاع تاع الصدر، نفس ارتفاع الخصر. شوفوا زايد 2، كأنه الارتفاع تاعنا تاع الخصر في الخلف نحطوه كامل. هنا حطيته كامل، وتكملي الجزء السفلي. حاجة واحدة البنات هنا في الخصر في الخلف حاولوا تدخلوا القيمة تاعنا دي من 3 ل 3.5 سنتيمتر، وندير la couture تاعي من اللورا باش تجيني cintrée وين la taille تاعي في الخلف. هنا on dirait عندك une pince. قلت لكم البنات il vaut mieux ما تقصوهاش وين الخصر. وعندي ها هي القيمة تاعي ونهبط بها هكذا. حاجة واحدة نقدر ندير فيها une pince. اول حاجة نديرها نحوس على المسافة بين الحلمتين تقسيم 2 ديما في الخلف زايد 1.5. مسافة بين الحلمتين تقسيم 2 في الخلف. شوفوا هيك هذه كامل احفظوها بال détail. نعاود المسافة بين الحلمتين تقسيم 2 في الخلف زايد 1.5. يعني مش نعاود حابة نعاود البنات هكا tellement باش نتهنى عليكم. هذه هي. دركا هذا المكان تاعنا، هذا خط الصدر، هذا خط اعلى الصدر. انا حطيتها في خط اعلى الصدر. اهبطوا شوية حتى ب 3 سنتيمتر وبداو حطوا la pince تاعكم. La pince تاعنا في الخلف، pince في الخلف يبدا يكون طولها entre 18 و 26، تسمى على حسب القامة. انا راح نديرها مثلا نديرها 20. انا هبطت هنا ب 3 سنتيمتر، ها هي 20 سنتيمتر. نخرج 1 centimètre de chaque côté، خرجت واحد من ونقدر نخرج على نص نص، تسمى القيمة تاعي تاع la pince تكون 1 سنتيمتر. وهاي هنا عندك الخلف تاعك عادي. هذا المكان اللي درنا فيه مثلا قيمتها 2 la pince، وين نعوضو؟ نعوضو في الخصر. وهذه la pince هذه لا تعوض، ما ديريليش هنا دوران الخصر وتقسيم 4 وزيد قيمة الخياطة وزيد قيمة ال pince وزيد قيمة هذه، jamais. هذه هنا لا تعوض. دركا نروحو la manche، نحي ليا هذه، نجيبو papier برك البنات باش نديرو la manche. شرح رائع، يعيشك يا براءة. سلام أستاذة الشاكرة لله. جيتي retard أختي. شوف la manche تاعنا، عندنا la tête de la manche. عم بالكم هذه la tête de la manche وشي القاعدة تاعها؟ القاعدة تاعها هي le tour de poitrine divisé par 8. هذا وسط الأمام، عفوا وسط الكم، هذا وسط الكم. la tête de la manche تاعنا قلنا القاعدة تاعها le tour de poitrine divisé par 8. والاحتمالات تاعنا باش نحطوها في المكان هذا يقدر يكون entre 12 و 15 سنتيمتر. هنا ها هي la manche تاعنا، انا راح نديرها directement لاني راح نسحقها نديرها. شوفوا la manche تاعنا عندنا جهة الامام وجهه الخلف. شوفوا جهة الامام كيفنا وجهه الخلف تهبط directement. نهبط للأسفل البنات. هنا نهبط تقريبا ب5 سنتيمتر. نروح هذا المكان البنات كأني نحوس على الوسط تاعو هنا ونحط نقطة، كذلك نحوس هنا على الوسط ونحط نقطة. شوفوا كاين وين نقول لكم لازم هيك بال détail زعما والحساب وهذيك، وكاين وين راح تخرج لك، يعني تخرج لك. وانت وشوفوا الممارسه، والانسان قد ما يخدم حاجة عم بالك راح ينحي عليه عبء كبير تاع الخياطة. كاين وين c'est bon، ما كاين حوايج نقصوهم، ما بقيناش نخدموا كيما نقولوا بالقواعد تاعهم، من الممارسة تحفظيهم كيفاه يجيو. كيما انا نعطيك القواعد ونقول لكم لا هاي كيفاش تخدمي باه نسهل عليك. درك انا واش ندير هنا؟ ما تنساوش البنات عندكم، غلطت الخطة ويجيني هنا. عندكم لا ما تروحوش la chaîne YouTube، راني نحيه من الفيسبوك، juste يوصل la chaîne YouTube نحيه. نفتح هذا المكان. عندنا دورة المراسلة نبداوها le 15، وعندنا دورة مدربة مدربين. وكون نقول لكم البنات راح مدربة مدربين نحتاج إلا 5، نعلم إلا 5 برك، خاطر عندي شروط ماشي تعجيزية، شروط لا، بس عندي شروط اني ما نقدرش بزاف اللي يعيطوا لي ما نقدرش نقبل برك. انا باش تولي مدربه مدربين، ماشي انت ما تعرفيش la couture ناقصه وتحوسي تدخلي مدربه مدربين انك تولي تعلمي، لا، لازم الانسان يوصل مرحلة ما عليهاش هكا باه يولي هو يدرب. c'est pour ça حابة البنات حابة ندير غير 5 برك ان شاء الله يا ربي. دوك انا نجيب مثلا هكذا، نقدر نجيب directement القماش باه يكون في علمكم البنات. نعطيكم واحد المعلومة، شوفوا كي عندك دركا مثلا عندك قماش فيه حاشية، كيفاش ما نلقاو قماش فيه حاشية؟ شوفوا هنا par exemple هذا الكتان البنات، شوفوا هذه الحاشية هذه اسمها la lisière en français. هذه الاتجاه تاعها اللي معاها اللي متوازي معاها هنا يسمى sens chaîne اللي قلتها لكم قبل. تسمى شوفوا، مش واحد البنات، des fois جاوني يحوسوا يتعلموا، حتى le sens تاع القماش ما يعرفوش، ما تقدريش تكوني مدربه. هذا الحاشية هذه اسمها la lisière، واللي مقبلتها هاك القماش تاعي هاك يسمى sens chaîne. هذا le sens chaîne، هذا اتجاه، معناها le sens معناها اتجاه. هاك وش يسمى؟ هاك sens trame، sens trame، sens chaîne. وهكا البنات le sens هذا diagonale، هذا le sens en biais، اتجاه. نعاود، trame هنا le sens تاعنا en biais، وهذا le sens chaîne. الله يبارك فيك ويجازيك، هذه رضاك يا الله. هيا نقزك على manche، يا رضاك يا الله. هاي نحط القماش تاعي، كي تلقاو مكتوبة sens droit fil، واش معناها sens droit fil؟ يجي متوازي مع الحاشية كذلك. دوكا نفتح البنات، عملكم نقدر هذه la manche نقدر نديرها بدون طريقه. ها ونفتح هكذا. دوكا واش نرسم؟ انا لازمني نرسم الوسط. دوك نحكمها برك la manche في les épingles. كثروا les partages البنات، ماذا بيا انا تتفرجوني في مليون اللي تفرجوا فيا، على خاطر هذايا علم البنات، والله حرام انه يروح هكاك. عم بالكم ماذا بيا تفرجوا في ياسر. ونفتح، قبل ما نفتح لازمني ندير الوسط تاعي تاعكم. عذروني، هي en principe نديرها في papier باش ندير في القماش. انا عذروني البنات، حنديرها directement هكذا. هذا وسط الكم نكمل به للاعلى، ناخذ معايا هاي هنا ونبدا نفتح تاعي هكذا. درك البنات نبدا الفتحة تاعي، نقدر من الاعلى هذه هنا نحكمها ب l'épingle. اي حاجة تخدمها ام عمار جربوها البنات باش تشوفوا روحكم تنجحوا فيها ولا لا، واكيد راح تنجحوا فيها، لانه ما تلقاوش كيما القناة تاع ام عمار. ماشي نشكر في روحي على المصداقية، على الخدمة بتفاني، على الانسان يخدم يخاف ربي. هذه درك هذا المكان يقدر يكون هنا تقريبا مثلا من 7 ل 8 سنتيمتر، والاخرين البنات كاني نستفهم زعما هكا. والله نحب نحي لكم بزاف هكا زعما القياسات باش ما surtout كاين وحيد ما نعرفش تجي تقول لك يا رياضيات، وكما عم بالكم بلي مكثر الناس يكرهوا الرياضيات. اذا نحاول نحي، ما نقول لكمش قد هذه، فرضا هذه هنا تقريبا نفس القيمة 8 سنتيمتر 8 سنتيمتر. نزيد نحكم هذه الجهة الاخرى ونحكم هذه هكذا. شوفوا كيف la manche تاعي فتحتها هك، فتحتها على مصراعيها كيما نقولوا. voilà درك هذا المكان تخيلوها هذا البنات، انا هنا راح نطلع هنا تقريبا من 10 ل 12 سنتيمتر. شوفوا وين، de 10 à 12، ونروح نوصل هذاك. واللي تحبها تجيها زيد كتر bien هكا، وين les pliures هذوك تجيها ياسر ال volume هذاك تزيد تطلع هنا. انا طلعت هنا مثلا 12 سنتيم، وشوفوا وين رحت بها هكذا. ونرسم la manche تاعي. نزيد ما حكمتش هادو مع البنات، نحكموهم كذلك هنا ونكمل. تشوفوها هنا كانها la manche تاعكم كلي ضيقه هنا ورايحه وين الزنده راح تبدا توسع. ونقص هكا، بسم الله. شوفوا il vaut mieux نتوما ديروا لها ال patron تاعها خير البنات، ما تحطوش directement فوق ال tissu، impossible راح تحكمي انت قماش وتروحي ترسميه كيما هكا. تشوفوش انني juste باش نعطيلكم برك. voilà دوكا البنات شوفوا تلاحظوا هنا معايا. انت تحكمي هذا المكان هنا، تدخلي ديري به le pli، وهي ديري هنا le pli، تولي لك هذيك on dirait تشوفيها تقولي عليها اي drapé. نجيب les épingles برك. شوفوا كيفاش تولي لي la forme تاعها. لاحظوا معايا انا هنا كيفاش تولي la forme هذه. نزيد نروح للجهة الاخرى كيف كيف، ها هي هنا. نساوش البنات اني نحي le live من هنا ونحطه في القناة. انتظروني في ال live القادم. دمتم بخير والسلام عليكم. شفتوا كيف ما هتجينا هنا؟ شوف.